المتسابق التالي اسمه محمد بن نذير، وموضوعه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا. فليتفضل. الحمد لله العلي القهار الذي لا تخفى عليه آهات المظلومين ولا تضيع عنده دموع الأطفال البريئة، والصلاة والسلام على سيد الأحرار وقائد الثبار نبينا محمد المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأطهار. أما بعد، أيها الإخوة الكرام والمنصفين العظام والضيوف الأماجن، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحتفل اليوم بما نسميه يوم الحرية، نرفع الأعلام، نغني الأناشيد، نرقص ونفرح كأنما نملك الأرض ومن عليها. لكن لحظة، ماذا عن غزة؟ ماذا عن ذلك الجزء النازف من جسد الأمة؟ غزة الجرح المفتوح، الصرخة المدبجة، الدم الساخن، والحقيقة التي لا تغيب. ويا من تحتفلون بحريتكم، هل تعلمون أن في نفس الساعة التي تضيئون فيها الألعاب النارجة تطفأ أرباح بريئة في غزة لصواريخ العدو؟ وهل تسمعون أنين الأمهات وبكاء الثكالي وصيحات الأطفال تحت الأنقاض؟ إنها ليست مجرد أخبار، إنها نار تشتعل في قلوب الأمة. فإذا لم يؤلمك جرح غزة فراجع إيمانك، وإذا لم تدمع عيناك لأجل أطفالها فابك على قلبك. غزة اليوم تذكرنا بأن حريتنا ناقصة، وأن احتفالاتنا زائفة ما دامت الأمة مقطعة والدماء فيها تسيل. أي حرية هذه وأرض الإسراء محاصرة؟ أي كرامة ندعي والمسجد الأقصى يدنس؟ أهل غزة لا يجدون ماء بلا دواء بلا مأبى. يا أهل الضمائر الحية، إن غزة لا تحتاج إلى دموعكم فقط، بل إلى موافقكم وأنبالكم ودعائكم ووحدتكم. دعوا يوم حريتكم يكون يوما للنصرة لا للعقلة، وليرتفع علم غزة في قلوبنا قبل أن نرفعه في مياديننا. اللهم كن لأهل غزة فرجا ونصيرا، وثبت أقدامهم واشف جراحهم، وكن لهم عونا وسندا، ولا تجعلنا من القاعدين الخاذلين بل من المجاهدين الصادقين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.